في الضيق، الضيق احنا قلنا بتاع الناس الجامده مش بتاع الناس التعبانه، ماشي؟ انت وانت في الضيق كده، اما احط ركبه حط ايدك يا خليفه، ماشي؟ بصوا يا شباب، وانا واقف مع زميلي في الضيق خالص اهو، في لعيبه بتقفل كده وتلعب با با با، تمام؟ في لعيب تانية مثلا بيفضل ايه؟ با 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 با. في لعيبه بتفضل يقوم حاطط ايه؟ 1 2، خلاص؟ في لعيبه بتفضل يقول لك بام، حط القبر. احنا بنقول في لعيبه ممكن تبقى انت اللاعب ده وتعمل كل ده، صح ولا غلط؟ فانت هتقف مع زميلك في الضيق، مش عايز رجلك تطلع فوق خالص غير في حاجات بسيطه خالص. انا واقف مع زميلي اهو، هبدا با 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 با. شفت الركبه طالعه فين وازاي؟ يعني الناس اللي بتحط الركبه كده ملهاش لازمه. اقفل يا خليفه على دماغك اهو. بصوا يا شباب، انا وانا واقف اهو بام بام بام، طالعه بالوسط، مش طالعه كده، مش طالعه كده وخلاص، فاهم؟ اهي بالوسط، بص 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 بص. طب عايز احط فلايني من المساحه الضيقه وانا واقف اهو، بام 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 بام. ودايما دايما الايد الشمال من قدام وانت بتفايت تبقى على دماغ الخصم، ها دان، ها بام بام. ممكن اضرب البوكس كمان هنا، بصوا وهو واقف معايا ممكن اضرب 1 2 افتحه بيه، خلاص؟ بس اهم حاجه عندي، انا عايزك مره تقف، اقف يا خليفه، بام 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 بام، ها با با با، ها تا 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 تا، ها با. مش عايزك تخلع من زميلك، عايزك تفضل قافشه زنقه في الحته الضيقه، يجي يفتح مسافه، افتح مسافه خليفه معايا، بوم بوم، قافل معاه، خلاص؟ ما تدلوش فرصه يفتح معاك مسافه. طب هو وقف ما فتحش مسافه، خش خليفه معايا، بوم، هو جاي اهو عايز يقفل هو على المسافه، خش هنقل. بص نقلت ازاي؟ 1 2 بو بو واشتغل. اتفقنا؟ نفس الكلام، جو البس.